مساء الخير البنات، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. انا راني الحمد لله. في هذه الامسيه حبيت نشارك معكم مشتريات بسيطة متوفرة في الاسواق الجزائرية، يعني بثمن معقول، ماشي كامل غاليين. بالنسبة للسعر راح نخلي لكم كل شيء في صندوق الوصف، هكا ضربوا طله. باش ما نطولوش في la vidéo راح نبدا لكم directement بهادو نتاع الفريجيدير اللي جايين بهذا الشكل على شكل ابريق. هذا دير 20 mille الوحدة. خيرتهم مع هاد la couleur تاع الفريجيدير، هاد les tapis اللي يجوا في الثلاجة يتماشاو معاهم. هادو اللي ندارو في ال frigidaire normalement فيهم 5 30 mille، 5 ب 30 mille ولا 20 mille نسيتهم. المهم هادو يديروا 20 mille وهادو ان شاء الله راح يكونوا 20 mille، نتفكر ونقول لكم. ثاني كاين هاد الفناجل اللي جايين في la couleur jaune مع هادو المغارف، ثاني شريتهم هكا تكون salade de fruits ولا كاش flan ولا. هادو الفناجل يديروا 8 mille الواحد، وكاين في بعض الحوانيت يديروا 10 mille. voilà. وكاين ثاني كاينين هاد الكؤوس اللي راهم دايرين حاله partout، كاين بزاف les modèles céramique سمايل. انا خيرتهم في اللون الابيض، يليقوا للمشروبات الساخنة، يليقوا للحليب. انتي واش حبيتي تشربي فيهم. voilà. وعجوزتي ربي يحفظها تفكرتني وشرت لي هذه تاع المغارف اللي جايين en bois مع هاد ال paquet نتاع المغارف. هادو السعر تاعهم والله ما على بالي شحال يدير. كاين تاني شريت هادو تاع الشوكولا اللي تذوبو نديرو فيهم الشوكولا، سواء ديروهم في les cakes ولا تشبحوا بيهم les crèmes dessert كيما حبيتو. هادو خلصتهم normalement 10 mille 10 mille. هذا على شكل قلب وهذا على شكل ورده. كاين ثاني هادو les assiettes نتاع الفخار اللي جايين بهذا اللون، يعني انا نشري غير بالزوج على جالي وعلى جال الزوج نتاعي. voilà. مع هادو les cuillères اللي جايين presque la même couleur. ثاني هاد les assiettes اللي يليقوا للمكسرات ولا يليقوا للزيتون، les cornichons، واش حبيتو ديروا فيهم. هادو خلصتهم normalement 15 mille للوحدة، جايين بهذا الشكل على شكل ورده. وكاين هاد السنيوه الصغيرة اللي يجوا فيها غير زوج كيسان par exemple هكذا، ولا كاش كيسان واحد اخرين، يعني شابه جاية noir et blanc. خيرتها spécialement على هادوك الكؤوس اللي جايين noir et blanc. وكاين هادو les assiettes صغار ثاني اللي جايين بهذا اللون، ديروا فيهم التمر كيما حبيتو. هذا normalement 5000 للواحد، 5000 للواحد. كاين ثاني هاد القارورات، هادو انا ان شاء الله ندير فيهم وحده ندير فيها la vinaigrette، وحده ندير فيها زيت الزيتون، تغلق وتفتح هكذا، ما ترفدش كمية كبيرة. هادو يديروا 20 mille للوحدة. حبيت ثاني نشارك معاكم واحد الغلطة درتها. شريت هادو زوج فناجل، واحد في ال noir واحد في ال blanc، mais هذا تكسر في ال noir، هذا تكسر parce que ماهمش solides كاع. شوفوا هنايا كيفاش يتنحى، يعني كي تكوني دايرته معمراتو قادرة يزلق لك ويطيح. pourtant غاليين 18 mille، mais ماهيش qualité مليحة. يعني الا لقيتو هذا الموديل ما كان له تشريوه. راكم شفتوا بعينكم كيفاش تكسر الكاس. حبيت نشارك ثاني اللي عندهم les micro-ondes، هذه la cocotte micro-ondes ب la cuillère تاعها وفيها هادو les fermoirs. انا les fermoirs تكسروا، la cuillère تكسرت، ما على باليش ولا تكسروا، بالك هي fragile، mais لهنا في la matière تاعها مليحة وتدخل ال micro-ondes وتسخن لكم الماكلة très très bien. يعني الا لقيتو هاد ال qualité اشريوها. شريت ثاني هاد ال service اللي جاي في هاد la couleur في ال bleu ب les sous-tasses تاوعو. هذا le prix تاعو الا ماشي 100 mille 120 mille، parce que شراتو لي يما، مانيش عارفه شحال خلصاتو. voilà كيفاش جاي la couleur. ان شاء الله يكون عجبكم. كاين هاد البلارات ثاني اللي جايين بالزجاج، انا déjà وحده راني مستعملة فيها الحار هذا الفلفل، وهادو الزوج مخليتهم des fois نسخن فيهم une tisane، des fois ندخلهم في ال micro-ondes ما يصرى لهم والو. وتحبوا نتوما كش ما تخبيو فيهم sauce fromage ولا la mayonnaise ولا كيما حبيتو، عندهم ثاني استعمالات بزاف. عندي ملاحظة فيما يخص هاد البلارات اللي سبق لي وريتهم لكم، هادو ثاني تقدروا تستعملوهم في la cuisine، pourquoi pas، parce que تقدروا ديروا فيهم les épices، الملح، القهوة، السكر، نتوما واش حبيتو. انا برك حبيت نحطهم في la chambre تاعي باش ندير فيهم les cotons-tiges ولا les cotons disques. Normalement هادو هما المشتريات كامل خياتي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. Bien sûr ما تنساوش تخلوا لي j'aime و commentaire يطلع ال moral. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، تهلاو في رواحكم.